Bon نعاودو. قلنا نحوسو نحطو قيمة من registre BX نحطوها في ال mémoire. هذه الحكاية نكتبوها بالشكل هذا، قلنا toujours ال flèche نحاولو نحطوه بالشكل هذا. D'accord, OK. Donc l'instruction pour ça واش راح تكون؟ استخدام l'instruction move. D'accord. قلنا كي نجيو نستخدمو ال move بهذا الشكل نهزو هذه كيما راه. Bon خلينا نديرو نكتبو en principe هنا تكون عندي ال mémoire virgule le registre BX. Donc le registre BX مسموح يقعد هنا، بصح حكاية ال mémoire لازم نعرفو كيفاش نكتبوها في le syntaxe نتاع l'instruction de langage d'assemblage. Donc elle se fait en utilisant les accolades, c'est tout. À l'intérieur واش تحط؟ تحط l'adresse و exactement ماذا بك تحط l'offset. L'offset واش هي؟ Dans ce cas تاعنا 230. Ça y est, دركا ال microprocesseur على بالو واش راح يحط، هو le contenu تاع ال registre BX وين راح يحطو؟ راح يحطو وين؟ في l'emplacement mémoire l'offset تاعها 230، بصح يحتاج le segment. Donc tout simplement نعطيها له من الفوق شوي. Le segment واش من segment يخدم به؟ C'est une donnée. عندنا ال data segment وعندنا ال code segment وعندنا ال extra segment وعندنا stack segment، وينه فيهم؟ C'est une donnée. في ال brackets السبعة. لا لا d'accord، في ال brackets كي تتحط في جهة ما تحطش في جهة أخرى، ما يقبلها لكش. خلينا نخدمو بصفة عامة parce que le تاع ال logiciel تاع ال TP شوية un peu sophistiqué، يقبل هذه الطريقة. OK، يقبلش طريقة أخرى. طريقة أخرى تحط له كلش ما بين brackets. OK هيك صافي بيناتهم virgule بك ولا لا؟ ما كانش virgule، زوج نقاط، زوج نقاط. خلينا نخدموا بهذه الطريقة اللي راني نشرح فيها لو سمحتوا، ما تروحوليش لحوايج cas spécial، وخلونا نخدموا هذه باش نخدموا كيما هكذا في ال TP، ما تتخلطش خلاص. Donc le DS هي قلنا اللي نخدموا به هكذا. Le DS لازم لنا نحطو فيه la valeur تاع le numéro de segment اللي عطاهولي شحال، شحال la valeur اللي لازم نحطها في ال DS؟ Combien؟ 0050. D'accord. Donc هذه الحكاية قلنا عليها قبل، ما تديرش directement. واش لازم نديرو؟ نحطوها في registre واحد اخر ليكن AX CX باش نبدلو CX. OK AX CX BX. D'accord. ومن بعد قبل واش لازم نديرو؟ CX هذا واش نحطو فيه؟ واش نحطو فيه؟ 050. نحطو فيه la valeur تاعنا اللي نحوسو ندخلوها. Voilà. D'accord. Donc هذه l'instruction تدار في deux instructions، ولا هذه الخدمة ما نقولوش instruction، هذه الخدمة تاع وضع قيمة تدار على deux étapes. نحطو la valeur في registre ومن بعد registre نحط DS. D'accord. هذا ما كان. Donc comme instruction واش راح نديرو؟ D'accord. Comme instruction واش نديرو؟ راح نديرو move. Très bien. Donc الاولى هذه واش هي؟ CX tout simplement. فاصلة 50. Qu'est-ce que je dois écrire ici? Move. Move DS CX. D S MOV C C X. S, MOV CS DX. CS DX. Non. Ah. DS CX. DS CX. DS DS CX. CX. هذه شايفين هذه بالترتيب، هز هذا فاصلة هز هذا، c'est tout، مكاش ما اسهل منها. ال MOV هذه حكايتها غير تكتبها بالشكل هذا، الخدمة ترجمها بهذا الشكل، c'est bon. عملية الترجمة سهلة طول، تكتب ال MOV تهز هذا فاصلة هذا وخلاص وتقفط، et le programme تاعك ها وجد. D'accord? Oui. نعاود. S'il vous plaît. نعاودوها. Donc المطلوب sauvegarder le contenu de registre BX dans la mémoire à l'emplacement. Voilà. Ok. Donc, sauvegarder le contenu تاع حاجة في حاجة. نهضروا بصفة عامة. واش هي عملية ال transfert؟ Donc راح نديرو directement flèche. كي تشوف كلمة sauvegarder راح تهاجم حاجة تهزها وتحفظها في مكان ما. Donc دير flèche. D'accord؟ ومن بعد تشوف واش راح تحفظ وأين ستحفظ. Donc واش عندي؟ Sauvegarder اللي راح نحفظه هو ال registre BX. قلنا المبدأ تاعنا نحطوه دائما في la droite، le BX يتحط هنا. وين راح نحفظه؟ Dans la mémoire. Alors نكتبو la mémoire باش ما نكتبوها وخلاص هكذا ومن بعد نديسكوتيوها. Donc هنا ريزوميت à peu près واش راح ندير. Donc في ال mémoire هنا عطاني حاجة، قال لك à l'emplacement في المكان 52.230. D'accord؟ وش هي هذه؟ في المكان هذا، هذه la valeur اللي عطاها لي وش هي؟ Adresse. Eh bien هذه هي l'adresse، l'adresse تاع البلاصة في ال mémoire اللي راح نحطو فيها ال registre BX. D'accord؟ Donc واش تلاحظوا؟ L'adresse حكيناها وقلناها وش هي؟ مكونة من زوج أشياء، مكونة من زوج حوايج. Donc مكونة من حاجة نقطتين حاجة، valeur نقطتين valeur. ال valeur الأولى هذه واش هي؟ Numéro de segment. C'est le numéro du segment. D'accord? Et la deuxième, c'est quoi? Le déplacement. Et le déplacement. D'accord? Voilà. Ou le tout, c'est quoi? C'est l'adresse. تاع l'emplacement هذا اللي حوسنا نحطو فيه la valeur. خلاص. OK. نرجعو هنا l'instruction تاعنا. قلنا ال mémoire l'adresse تاعها واش قال لي؟ قال لي هكا 52 et 0230. خلاص عرفت بلي هذه الحكايه اللي عطاها لي c'est une adresse. C'est bon. Donc كي تشوفوها تعرفوا directement راهي c'est une adresse. OK. Voilà. L'instruction اللي راح نديروها باش نديرو هذه الخدمه، نخدموها باش نديرو هذه الخدمه، c'est quoi؟ MOV. Le MOV. Voilà اللي نعرفوها نكتبوها خلاص. ال MOV، ال MOV كيما حكينا دائما هي حاجه نكوبيوها نحطوها هنا. Donc واش قلنا المبدا تاع كتابتها؟ بالترتيب. بالترتيب واش كاين هنا نحطو هنا، واش كاين هنا نحطو هنا، بالترتيب. نحاولوا toujours نديروا l'habitude اننا نكتبوا من la droite ونروحوا la gauche باش في مخنا تكون كلير. الحاجه اللي راح نهزوها نكوبيوها نحطوها في la droite. Donc هو ال registre BX. X. وهنا واش راح نحطو؟ نحطو L'adresse de la mémoire. مش l'adresse, mais نحطوها في ال mémoire اللي l'adresse تاعها كذا. OK, donc هذيك ال BX هاي هذيك هي، ما نزيدوش نبدلو فيها، صحيحه. بقات لي ال mémoire دركا اللي لازم نمخمخو فيها ولا اللي لازم نخدمو عليها. ال mémoire واش قلت لكم في فيها السريع؟ جزئين. قبل ما نعودو جزئين، كيفاش تعرفها mémoire؟ كيفاه نعرفوها emplacement mémoire؟ بين عارضتين. ديروا عارضتين normalement. Voilà, اسمهم عارضتين، les crochets, d'accord. نديرو les crochets وهنا ça y est، كي تشوف كروشي تعرفها راهي mémoire. الداخل هذاك واش كاين؟ واش نحطو فيه؟ Offset. L'offset. نحطو فيه l'offset, d'accord. Des fois تلقاو l'adresse كامل، حنا راح نحطو فيه l'offset. نتعودو على الخدمه هذه باينه. نحطو l'offset تاعنا. L'offset تاعنا شحال هي؟ 0230. هي الجزء هذا اللي راه في la droite نحطوه، وهكذا تكون la ligne هذه كملت، la ligne هذه كملت, d'accord. واش خاصنا؟ خاصنا نقولوا له ال microprocesseur واش من segment هذا ال déplacement. خاصنا نعطيو له فكره على ال déplacement وال segment هذا واش هو. Donc ال segment تاع واش؟ تاع la donnée, d'accord, c'est une donnée. مانيش نخدم ب la pile ومانيش نخدم في ال programme، راني نخدم ب la donnée، وال segment تاع la donnée هو ال data segment. L'extra segment غير ساعات نخدمو به، مش دائما. الرسمي والاساسي شكون؟ ال data segment, le DS. OK, donc واش قلنا نقولوا له؟ نقولوا له DS واش لازم يكون فيه. Donc واش قلنا؟ نحطوا فيه القيمة ماذا؟ قولوا لي شحال نحطوا فيه؟ Numéro de ال registre اللي فيه القيمة. هي شحال؟ 50. 50. 0050. هاي، وقلنا هذه واش لازم لنا نديرو لها؟ غير مقبولة. Registre. D'accord, donc لازم le data segment نتاعي نستخدم registre, d'accord. وال registre هذا واش ندير فيه؟ نحط فيه القيمة اللي 0050. D'accord, وهذه نحيها، هذه, d'accord. شايفين كيفاش يديروا فكرة كيما هذه؟ Donc مازال هكذا انا درنا غير soi-disant l'algorithme. هادو les instructions تاعهم واش راح يكون؟ هذه واش هي؟ Move. Move. D'accord, move تاع وشي؟ AX فاصلة. 0050. الاخرى c'est كيف كيف، donc c'est un move وبالترتيب DS فاصلة AX. خلاص، ال programme تاعي نضيفو له هادو les deux instructions et c'est bon. Qu'est-ce qu'il y a là? Ah, dans 10 minutes. معليش، بعد 10 دقائق، c'est pas grave. نكتبو دركا les instructions اللي كتبناهم من الفوق. Move AX virgule 0 50، ومن بعد move data segment virgule AX. C'est bon. هذه هي le programme تاعي تاع المطلوب اللي قال لك sauvegarder le contenu تاع ال BX في ال mémoire في l'adresse كذا. أستاذة. نعم. كيف نستعملوا l'extra segment؟ Comment? كيف نستعملوا ال extra segment؟ L'extra segment لكان شفت نستخدموهم في les chaînes caractères. On passe maintenant. هذه الفكرة مزيدوش نرجعوا لها. Elle est claire, je pense. استاذة. Oui. هنا ما نقدرش نخدم ب l'instruction push. ال push واش حكينا عليها؟ واش حكينا عليها ال push؟ Normalement, charger le contenu du registre dans la mémoire. لا لا. Dans la pile. Ah oui, la pile. في la pile. La pile.